العباية السمراء واللي تحت العباية السمراء تفاصيل وحكايات طلعت لنا بطل العشوائيات وملكة جمال حواري مصر وخراباتها اللي قلبت السوشيال ميديا وغيرت أذواق الشباب كتير وخلتهم يقولوا البلدي مفيش أحسن منه. السوشيال ميديا بقالها كام يوم مقلوبة على العباية السمراء اللي ظهرت في فيديو ما يعديش الكام ثانية وخلت شباب مصر كلهم مش على بعضهم. خطفت الترند من ياسمين عز ومنى العمدة ومحمد عامل النظافة ومن غير أي مجهود ولا افتكاسات بقت ترند مصر الأولى والناس كلها ملهاش سيرة غير البنت اللي ظهرت في فيديو توك توك وهي لابسة عباية سمرة هتاكل حتة من عليها بعد ما خطفت قلوب الشباب اللي شافوها وخلتهم يقولوا البلدي مفيش أحسن منه. صحيح البلدي يوكل بلا أمينة شلباية بلا اتيكيت مفيش أحلى من البلدي والكل بقى هيموت ويعرف مين هي البنت دي وازاي ركبت الترند بسهولة كده. لكن الخبر اللي صدم كل اللي اتعشموا انها طلعت فيك. والله زي ما بقول لكم كده ما طلعتش بلدي ولا حاجة، ده كله تمثيل في تمثيل. والبنت اللي ظهرت في الفيديو دي انفلونسر معروفة واسمها بسمة حجازي، هي بس اللي كانت مغيرة في شكلها حبتين. ومشهد التوك توك ده كان من ضمن سكتش عامله مجموعة من الشباب انفلونسرز برضه جابوا سارة معاهم علشان تساعدهم وتبقى هي البطلة. بسمة قررت تتقمص الدور صح الصح وراحت جابت عباية سمراء وضيقتها على قدها وضربت شعرها اكسجين وطلعت نصه من بره الطرحه وحمرت خدودها ولبست لينسز وحطت روج احمر فاتح ونزلت علشان تصور المشهد. ركبت التوك توك وبعدها نزلت وهي اللي بنى في بقها وبتشرشح للسواق ولاجدعها بنت عشوائيه وفضلت ماشيه طول الطريق كل اللي يكلمها تكشم له. كانت رايحه تقابل حبيبها في السجون. تحسوا كده مشهد خارج من البلاعات واللي اتقنت فيه الدور على اكمل وجه وخلت كل اللي شاف الفيديو يقول انا عاوز اتجوز واحده زيها. بس ما اتصدمت من رد فعل الجمهور على الفيديو وما كانتش متخيله انه ممكن يعمل كل ده وطلعت وقالت بقى كل ده تعمله العبايه. انا لو كنت اعرف انها تطلعني ترند بسرعه كده كنت لبستها من زمان. وجمهورها ومتابعينها حبوا الشخصيه دي جدا وقالوا لها احنا حبيناكي في العباية السمراء وهنستنى اي فيديو تتقمصي فيه الدور ده تاني. كملي في الخط ده يا ملكة جمال العشوائيات، كملي واحنا معاكي وخليكي كده اشهر انفلونسر في مصر.